الشباب. ناري ولات كاين عندي أحسن sujet في كاين العالم. Champions League، كاينه ربحه 200 درهم من الاولى، راه دا خونا بصحته. دابا 200 درهم. retour. يلا سير بدا انت عثمان. وي، علاش كتبدا بيا؟ وانت اللي فهمت، انت واحد. انت PSG والبايرن سالوا في ال aller 1-0، PSG في Parc des Princes. انا كنلاحظ بان PSG ملي كيدخل كيلعبوا الماتش عندهم في ال retour كيكونوا مزيان. اه بصح. donc غادي نقدر نعطي واحد 3-1 لل PSG. واو. ما نتقولش حيت دابا هاد les scores ما يغرمش. انا عارف PSG غيضربوا الضربة غيمشيو لل finale. ضد شكون غيلعبوا ال finale؟ هذا السؤال مطروح. هاد المرة غيعجبك الحال. ريال مدريد. ولكن كنقول هذا الماتش غيكون صعيب. غادي شحال ساليتو في ال aller؟ 2-2. غادي تربحهم 3-2. 3-2. 3-2 هذا الماتش. او. عرفتي الدراري، غندخل انا score exact، انا غنربح. غنربح ولا ما نربحش ب score exact؟ لا سير تربح ريال. الله، شوف هذا. سير. سير يلا سير، نبدا انايا مدريد وبايرن. لا لا، دير الاخر، خلي مدريد انت من. يلا واخ. PSG. ندير PSG ودورتموند. دورتموند انا الصراحة قلت في راسي PSG غدير ريمونتادا. اها، ريمونتادا 1-0. mais شوف، انا قلت ناري ما تمر ما PSG غادي تضرب شي 3-1. score ديالي. حلف بالله. قلت والله. 3-1، نسيتي؟ والله شي نسيت بالله. 3-1. والله ما رديت معاك البال. يلا سير. والله ما درتها بالعانه. صافي مالم دايزه، ما تعرف تصدق اول مرة. والله ما درت voilà، والله شي نسيت اخي عثمان هاد المرة. ثاني. 3-1، سميتو مدريد وبايرن. انت ما عمرك تقول مدريد خاسر. bien sûr. bien sûr. عادي اخي عثمان، normal. بايرن لاعبين في البرنابيو. شوف، انا قلت شي 2-1 لمدريد. صافي، انت كتشوف جوج بيوت. جوج جوج بيوت. لواحد. ما كنا قلت هاد البيوت غيكون اكثر. لا، غيزيروا الماتش اللي فات، شوف. وكانوا 2-2، كانوا بيوت. المهم ماشي مشكل. صافي. ماشي donc مشكل. دابا حد الان هنا مزيان les scores. الدراري، اللي جاب score exact اول commentaire 200 درهم. voilà. دابا سمعوني، نهار الحد وصل شنو قلنا؟ نهار الحد غادي نعلنوا اللي غيربح 500 درهم، هذيك de base كاينه. حيت صافي راه درنا ال post كذا. voilà. دابا حاليا الا وصلتوا 141000 اليوم بالليل غيروح واحد اخر عنده 500. الا مازال ما وصلاتش نديرو حتى الغدا الاثنين. نديرو من الاثنين. هنايا غدا نهار الاثنين. مازال ما وصلاتش 141 الف في انستغرام، ما كايناش 500 درهم الثانيه، اما الاولى هذيك راه غنعلنوا عليها اليوم بالليل. voilà. صافي سير. فهمتيني؟ صافي. donc هذيك نخليوها نهار الاثنين باش الا وصلوها 500 درهم الثانية ديالك. صافي، ديك الساعة مني اليوم. الو، كيف ما قلت لي خويا، voilà. وصلتك الامانة او وصلتني كلشي يسمع. voilà. سالات الحفلة. وصلات 141، انت غادي نحط شي challenge وحتى انا 500 درهم. صافي مزيانه، ديك الساعة بيناتكم نتوما. لا. صافي. فهمت، انا بيني وبين الشباب ديك صافي، الساعة. مرحبا. صافي، وانت تعطيهم وانا لا يا جماعة. صافي، مرحبا. صافي. يلا. donc voilà الشباب، نتلاقاو في فيديو الجاي. تهلا.